معرض مثل ما تكلمت قبل قليل مميز نوعا ما، وخاصة أن الجمعية الكويتية للكاريكاتير شاركت في علاج ظاهرة مجتمعية تخص جميع دول العالم، وهي آفة عالمية وهي المخدرات وحملة مكافحتها. اليوم نجد أن الريشة والفن دخل ليعالج هذه الظاهرة، وإن شاء الله نصل. طبعا وزارة الداخلية مثل ما قلت في البداية ما هي مقصرة في هذا المجال، تكافح الظاهرة من خلال المتعاطين والمدمنين. ودائما نقول حق الأهالي وزارة الداخلية بروحها مو كفاية، لابد من مشاركة جميع شرائح المجتمع في علاج هذه الظاهرة.